في الفيديو ده هنعمل هوم لاب وانستول الكوبرنيتس على البروكسموكس. خليك معايا. هنبدا بجهاز صغير تعمل عليه انستول البروكسموكس، وده هايبرفايزر. الهايبرفايزر ده سوفت وير في نظام التشغيل الاوبريتنج سيستم، يمكنك من انشاء فيرتشوال ماشينز. فلو عندك جهاز عليه لينكس كنظام تشغيل، تقدر تعمل عليه فيرتشوال ماشينز من انظمه تشغيل تانية زي الويندوز والعكس. في هايبرفايزرز غير البروكسموكس زي الفي ام وير اس اكس اي وهايبر بي من مايكروسوفت وغيرهم، لكن ميزه البروكسموكس انه اوبن سورس. تقدر تنزل بروكسموكس مجانا من الانترنت. بروكسموكس فيرتشوال انفايرمنت ايزو ايمجز، تنزل الايزو وتحرقها على سي دي او على فلاش وتعمل لها انستليشن كاوبريتنج سيستم. بعد ما تجهز البروكسموكس هنعمل انستول للكوبرنيتس، بس انا عايز اعمله في نتورك منفصل عن النتورك بتاعتي، فده هيكون سيميليشن كويس لو انت هتعمله عندك في الشغل للتجربه، او طبعا عندك في البيت. كمان ده هيديني مساحه اكبر اجرب عدد ابلكيشنز اكتر من حيث الايباد. اقترح عليك انك تبدا بالبي اف سنس. ده فاير سيستم مهم جدا لحاجات كتير هنعملها في الهوم لاب. وكمان ده اللي هنعمل بيه نتورك تانية عشان نعمل عليها الكوبرنيتس. البي اف سنس بيحتاج اتنين نتورك انترفيس، وان ولان. الوان هي بالنسبه لي انا اللان بتاعتي 192.168.1.0/24، واللان بتاعته دي النتورك اللي هنعملها هتبقى 10.1.1.0/24. بعدين هنضيف البي اف سنس كجيت واي عشان نقدر نوصل لللان الجديده دي، وبالتالي نقدر نوصل اي فيرتشوال ماشين عليها. بعد ما تعمل انستول للبروكسموكس هيكون عندك شاشه زي دي، هيوضح لك فيها امكانيات الجهاز بتاعك. اول حاجه المفروض، خليني امسح الاول دي. اول حاجه هنعمل النتورك اللان اللي هنستخدمها للبي اف سنس. قبل ما نعمل البي اف سنس اوتوماتيك هيكون عندك البريدج ده، ولو انت عندك نتورك انترفيس واحد هيكون عندك بس اول ريكورد ده. فهنعمل هنا create linux bridge، وهنخليه 10.1.1.0/24. دلوقتي نقدر نعمل فيرتشوال ماشين للبي اف سنس. مبدئيا بعد ما تعمل انستول بروكسموكس، تعالى هنا عند اللوكال ديسك، راح عند الايزو وارفع الايزو بتاعت البي اف سنس. انا هنا رفعت كمان ايزو للاوبونتو عشان هستخدمها، هحط عليها دوكر. ما عنديش دوكر على الماشين اللي بصور عليها دي، فهستخدم الدوكر عشان ارن ويب ابلكيشن عملته عشان اسهل الانستليشن بتاعت الكوبرنيتس. هنشوف الكلام ده بعد شويه. بس دلوقتي طبعا ادخل برضو داونلود البي اف سنس فور فري، موجود على الويب سايت بتاعها. كرييت الفيرتشوال ماشين بتاعت البي اف سنس. استخدم الايزو اللي شفناها دلوقتي. 32 جيجا على اللوكال ديسك كفايه. 2 كور، 7 هوست، 2 جيجا ميموري كفايه برضو. نتورك هنا هستخدم ده اللي هيبقى الوان بتاع البي اف سنس، البريدج ده اللي بيجي باي ديفولت. وبعدين هضيف هنا، ادخل هنا دي الفيرشن ماشين، هدخل على هاردوير وبعدين اد نتورك ديفايس، واضيف البريدج الجديد اللي احنا عملناه. البي اف سنس هيكون هو الجيت واي في اللان الجديد، في اللان الجديده دي او النتورك الجديده دي. خلينا نحفظ هنا. دي اللي هتكون الوان بتاعتنا. دي الماك ادرس بيخلص ب AF، ودي بتخلص ب 02. محتاجين بس نعرف الاثنين دول عشان واحنا بننستول بي اف سنس هيسالنا تحب تختار ايه، انه فيهم هتكون وان وانه فيهم هتكون لان. accept install select مش CFS. دلوقتي اقدر اشيل الايزو.
VLANs نو. دلوقتي انهو نتورك انترفيس للوان وانهو واحده لللان. فاول واحده دي اللي هي AF دي فيرتشوال نتورك 0 دي الوان. بعدين فيرتشوال نتورك 1 دي اللان. تمام. طيب هو دلوقتي عمل انستليشن لكن اخد 192.168.1.1 باي ديفولت لللان، ومن من اللان بتاعتي اللي هي الوان بالنسبه له اخد 192.168.128. فانا هختار رقم 2 set interfaces IP address، وهختار ان انا اغير اللان ل 10.1.1.1. السبنت 24. انت يس. ستارت رينج هختار 10.1.1.200، والاند هختار 10.1.1.245. HTTP ايوه. تمام. دلوقتي عشان نقدر ناكسس الاي بي ده محتاجين اول حاجه نفتح الكونسول بتاع البي اف سنس عن طريق الاي بي ده 192.168.128. لكن طبعا لو جربت تفتحه دلوقتي مش هيفتح معايا. لازم افتح الفاير رول اللي تمكنني ان انا ادخل على المانجمنت كونسول ده عن طريق الوان. فاول حاجه ممكن نعملها يعني احنا نفتح الشيل، دي اسرع طريقه يعني، ونكتب pf control -d، وبعدين نحاول نفتح الاي بي ده 192.168.128. تمام. الادمن ادمن بي اف سنس. بعدين طبعا تقدر تغير الباسورد دي. host name pf sense home 4 اوكي. الدي ان اس بلاي 168.1.1. اوكي بس اشيل الاثنين دول كده. اللان اي بي ادرس تمام. تمام. نيو باسورد. ريلود. اوكي. دلوقتي مرة تانية محتاجين نعمل disable. نجرب دلوقتي نفتح الرولز. لو علق معاك كده حاول اكتر من مرة disable الباكت فلتر دي. تمام. دلوقتي انا هعمل اول رول وهختار ان انا افتح كل حاجة. مش هختار من هنا اي حاجة، بس firewall rules، الاكشن باس، الانترفيس الوان، source any وديستنيشن any. سيف ابلاي. تمام. دلوقتي احنا مش محتاجين الباكت فلتر، ممكن يعني نعمل ديسيبل، ممكن نرجعه تاني. pf control -e. تمام. اوكي تمام. بس احنا كده عملنا رول. النقطة التانية
ان انا عايز اعمل جيت هضيف في الروت تيبل عندي في الويندوز ان اي روت لاي بي بيبدا ب 10.1.1 او على السبنت بتاعت 10.1.1.0 يستخدم البي اف سنس كجيت واي ليها. طب هتفتح باور شيل او كوماند برومبت كادمنستريتور وتكتب الكوماند ده root permanent add 10.1.1.0 على 24 عن طريق 192.168.128 ده الاي بي بتاع البي اف سنس. دلوقتي انا هعمل فيرتشوال ماشين تانية هسميها اوبونتو، ودي اللي هحط عليها دوكر عشان ابدا اعمل انستول للكوبرنيتس. خليها 64 لا 32 كفايه. 2 كور 2 جيجا ميموري مش مشكله، على فكره 1 جيجا ميموري برضو كفايه. هنا اختار البريدج اللان، فالمفروض دي اول ما تبدا تاخد اي بي من البي اف سنس. خلونا نتاكد نفتح السيرفيسز هنا ونروح على الدي اتش سي بي سيرفر نتاكد ان هو الرينج احنا هنخليه يبدا من 200 لحد 245. كل اللي قبل 200 احنا هنستخدمه ان شاء الله في الكوبرنيتس. فالمفروض ان الفيرشن ماشين دي بتاعت الاوبونتو لما نعملها اوتوماتيك طالما احنا اخترنا النتورك بريدج بتاعها هو نفس اللي عليه البي اف سنس. البي اف سنس يديها اول اي بي من الرينج ده، فهيديها 10.1.1.200. لو انت عندك دوكر على جهازك انت مش محتاج الخطوه دي اصلا. تمام. يوزر انترنت ديسك ايوه. اسمي اسلام، سيرفر نيم اسمي اوبونتو، يوزر نيم اسلام. هنا هختار دوكر. اوكي خلص الانستليشن. اوكي دلوقتي المفروض اقدر اعمل اس اس اتش على الماشين دي على الاي بي اللي هو 10.1.1.200. اوكي اول حاجه هعملها هنا ان هعمل اس اس اتش جنريت اس اس اتش كي. ده هستخدمه عشان اقدر ارن الويب ابلكيشن اللي قلت لكم عليه. ده ويب ابلكيشن هتلاقيه على جيت هاب على اليو ار ال ده. هسيب لك اليو ار ال ان شاء الله تحت في الديسكربشن. وازاي تشغله. هو اول حاجه هنا ده البورت طبعا، ولازم تعمل ماب للاس اس اتش كي. عشان كده انا عملت جنريت للاس اس اتش كي. هي ريد اونلي بس هو هيستخدم الاس اس اتش كي ده عشان الابلكيشن ده اصلا بيعمل ايه؟ بيكريت تمبلت على البروكسموكس وبعدين بيكريت فيرتشوال ماشينز من التمبلت دي. والفيرتشوال ماشينز دي هم 5، 3 ماسترز و2 وركرز. دول الكلاستر بتاع الكوبرنيتس. وهو بيكريت الفيرتشوال ماشين بيحط الاس اس اتش كي عشان يقدر ان هو ياكسس الفيرتشوال ماشينز دي.
انا محضر هنا الكوماند ده. اتاكد ان دي مظبوطه لان عندك هيبقى اسم مختلف. ودلوقتي الدوكر هيعمل بول للايمج دي فهياخد وقت شويه. طيب اتاكد انها شغاله. اوكي دلوقتي لو فتحنا الاي بي بتاع الفيرشوال ماشين دي على بورت 80 10.1.1.2 تمام. اول حاجه هو هيستخدم ايه الاوبريتنج سيستم اللي استخدمه للفيرشوال ماشينز اللي هيعملها كرييت. فهو هيستخدم هنا الاوبنتو مينيمال ايمج. ايه الاي بي بتاع البروكسموكس بتاعك. فانا عندي 192.168.1.21. اليوزر نيم والباسورد اللي بتستخدمهم عشان تفتح بيهم البروكسموكس اسمها ايه النود. النود دي عندي اسمها تراوا بغض النظر عن الاسم. عايز تعمل انستليشن فين. انا اللوكال ديسك عندي اوكي. اليوزر نيم سيرفر ادمن. باسورد اختار الباسورد اللي انت عايزها. التمبلت اي دي هيبقى 7000 اوكي. اللينكس بريدج هنا اختار اللينكس بريدج اللي احنا عملناه جديد واحد. الجيت واي هو 10.1.1.1 ده الجيت ده الاي بي بتاع البي اف سنس. الفيرتشوال اي بي بتاع الكوبرنيتس فانا هختار 10.1.1.10 ده اي بي مش موجود. ده هيكون الاي بي بتاع الكلاستر وهيكون لود بالانس. فلو وقعت واحده من الماسترز ده هيفضل شغال. طبعا هم كلهم في الاخر على فيزيكال ماشين واحده لكن انت تقدر تنقلهم. يعني انت لو عندك اكتر من جهاز وعملت جوين ليهم هنا في نفس وعملت كلاستر تقدر تاخد شويه من الماسترز وتوزعهم على الاجهزه دي والوركرز نفس الموضوع. بالتالي لو في فيزيكال ماشين وقعت الكلاستر هيفضل لسه شغال عن طريق الاي بي ده. دلوقتي ايه هما الاي بيز بتوع الماستر نودز. فانا هختار 11 و12 و13. الديسك تقدر عادي تسيبه 5 جيجا لو انت بتعمل حاجه تجربه يعني. انا هخليه هنا 32. دي الوركر نودز انا هخليها 14 15. ودي هخليها 100 جيجا كل واحده. لا كفايه 32 برضو. دلوقتي ده اللود بالانسر اي بي رينج. لما نعمل الكوبرنيتس الانستليشن اللي احنا بنعملها دي فيها ميتال ال بي اوريدي هتبقى انستولد كبارت من الكلاستر. ميتال ال بي ده بيمكنك انك تعمل لود بالانسنج لاي سيرفيس انت عايز تشغلها على الكوبرنيتس. فمثلا كل سيرفيس هتشغلها ممكن تاخد كلاستر اي بي من الكوبرنيتس على طول. وممكن اللي انت لو عملت السيرفيس تايب بتاعها لود بالانسر ساعتها هتاخد اي بي تقدر تاكسسه على طول من بره الكلاستر بشرط ان هو يكون في نفس السبنت بتاع الفيرتشوال ماشينز دي الماسترز والوركرز. فانا هخليه يبدا من 16 لحد مثلا 60 59 دول تقريبا 40 45 44 اي بي. تمام كده. دي مش محتاجه تكون 32. الماسترز دي هخليها مثلا 20. في الاول اول حاجه هو هيداونلود دي فهياخد وقت شويه عشان يعمل لها داونلود. هنشوف دلوقتي انا لما يبدا يشتغل هو بيسخن دلوقتي او ايه مش عارف او بدا بيعمل داونلود واحده واحده. الموضوع ده كله ممكن ما ياخدش يمكن 5 دقايق 6 دقايق حسب سرعه السي بي يو.
انا السي بي يو اللي عندي بطيء جدا لان هو قديم. لو جيت شفت هنا 1.8، يعني لو انت عندك جهاز بقاله مثلا 3 4 5 سنين هيبقى سرعته فوق ال 3 جيجا هرتز. هعمل بوز للفيديو وارجع بعد ما يخلص. طيب هو دلوقتي خلص داونلود وبدأ يعمل التمبلت بتاعت الفيرتشوال ماشينز، فانا هاخد دي على جنب كده وافتح دي عشان نتفرج عليه. هو خلاص كده عمل التمبلت. طبعا السورس كود بالكامل بتاع الابلكيشن ده موجود على جيت هاب، اللينك اللي شفناه من شويه ده تقدر تشوف ازاي بيعمل كده. وطبعا شكر خاص لكل خصوصا تكنتم، اتفرج على الفيديو بتاعه، والشباب اللي عملوا الانسبل، كل الانسبل رولز والكومنتس عشان تنستول الكوبرنيتس بالشكل ده. انصحك تشوف الفيديو بتاع تكنتم على الموضوع ده لو انت ما عندكش بروكسموكس او عندك هايبرفايزر تاني وعايز تعمل نفس اللي احنا بنعمله ده. الموضوع بسيط، ما هوش صعب. هو دلوقتي خلص اول فيرتشوال ماشين وشغلها وبدأ في الثانيه. انا هعمل بوز للفيديو وارجع تاني ان شاء الله بعد ما كل الفيرتشوال ماشينز تكمل. طيب تقريبا هو كده خلص. هجرب من هنا افتح SSH، افتح الماستر SSH على اول واحده في الماستر دول اللي هي 10. فاكر هنا اليوزر نيم كان اسمه سيرفر ادمن. آية 10 1 11 تمام على طول من غير باسورد. دلوقتي خلينا نجرب الكلاستر بتاعنا. فانا بستخدم لينس، انصحك بيه لو ما تعرفوش، ده IDE للكوبرنيتس. فهضيف كلاستر كونفيج عشان نجيب الكيوب كونفيج بتاعتنا. هتلاقيها موجودة في الفولدر ده، كيوب فايل اسمه config. فانا هاخدها كوبي زي ما هي كده. اعملها بيست هنا. ده الفيرتشوال اي بي بتاعنا للكلاستر. تمام، لو عملت له كده هيتثبت هنا على الشمال. تمام، فتحه. نشوف النودز بتاعتنا دي، الماسترز، الوركر الأخيرة المفروض تظهر هنا. المفروض نجرب دلوقتي. ممكن نجرب حاجتين. الحاجة الأولانية اللينس بيشوف ماتريكس، يقدر يطلع لك ماتريكس هنا شكلها لذيذ لو البروميثيوس معمول لها انستول. فأنا محضر هنا كوماند اهو، هسيبه لك في الديسكربشن، بس ممكن اوريك سريعا الجيت هاب بتاع الصفحه دي هيلم تشارت. والهيلم باكج مانجر للكوبرنيتس. يعني لو انت عندك ابلكيشن عباره عن سيرفيس ويب ابلكيشن وداتابيس، تقدر ان انت تعمل لهم هيلم تشارت وتنستول الهيلم تشارت دي مره واحده، تعمل هي الهيلم تشارت تعمل انستول للويب ابلكيشن والداتابيس او اكتر من حاجه في باكج واحده. بالتالي لو انت عايز تديها لحد فتديله الهيلم تشارت دي وهو يعمل لها انستليشن، نفس الفكره.
آم، فانا هران دول. انت لما تعمل داونلود لللينس وتعمل له انستوليشن، اوتوماتيك هو هيعمل انستول حاجه اسمها كيوب سيتر، ودي اللي بتمكنك من انك ده الكلاينت البروكسي بتاعك للكوبرنيتس. كان غلط، كيوب سي تي ال او كيوب كنترول، مثلا كلاستر انفو. تمام. كمان هيلم هتبقى انستولد. تمام. انا دلوقتي هران الكومنتس اللي انا خدتها كوبي دي، ودي هتعمل انستليشن للبروميثيوس والجرافانا في الديفولت نيم سبيس، واوتوماتيك اللينس هيقراها، يعني هيعرف ان هي موجوده ويقرا المتركس بتاعت الكلاستر بتاعك. المتركس زي ايه؟ زي الكمبيوتر ريسورسز مثلا، قد ايه انت بتستخدم من السي بي يو، من الفيرتشوال ماشينز الخمسه اللي احنا عملناهم، قد ايه انت بتستخدم سي بي يو ميموري، قد ايه بتستخدم من الديسك. هنشوف الكلام ده كله. دلوقتي هو بيعمل انستليشن. احنا ممكن نبص على الورك لودز البوتس، هتلاقي هنا كلها بيندنج، واحده واحده هتلاقيهم بيشتغلوا. انا هعمل بوز للفيديو وهرجع تاني لما كلهم يشتغلوا. اوكي، دلوقتي ظاهرين كلهم باللون الاخضر. خلينا نفتح سيرفيسز وبعدين نشوف جرافانا. خلينا اكبر ده كده. طيب، هو اليوزر نيم دايما ادمن، الباسورد تقدر تلاقيها config secrets جرافانا. اليوزر نيم ادمن والباسورد promiscuous from operator. بص كده، براوز، في حاجات هنا جاهزة زي مثلا الكمبيوتر سورسز للكلاستر كله. تقدر تشوف في حاجات كتير جدا، تقدر تشوف الكمبيوتر سورسز بالنسبة للبود. لو شغلت سيرفيس معينة تقدر تراقب البودز بتاعتها بتستخدم قد ايه. يعني خد لفة في كل الداشبوردز الجاهزة دي. طيب لو عايزين نجرب اللود بالانسنج ونستخدم لود بالانسر اي بي من الرينج اللي احنا عملناه، تعال نجرب نعمل انستول اودو مثلا. ارجع السيرفيس، عايز اتاكد ان السيرفيس دي اتقفلت. ستوب. البورت فورورد يعني اتقفل. بورت فورورد ده الطريقه عشان تقدر تستخدم سيرفيس او تاكسس سيرفيس شغاله بالكلاستر اي بي. الكلاستر اي بي ده اي بي جوه الكلاستر نفسه، ما تقدرش تستخدمه. دلوقتي احنا هنجرب اللود بالانسر اي بي، وده اي بي على السبنت بتاع اللان بتاع البي اف سنس اللي هو 10.1.1. فنقدر نستخدمه من غير ما نعمل بورت فورورد. فهروح هنا عند هيل، تشوف التشارتس. عندنا حاجات كتير نقدر نستخدمها. انا هجرب اودو، مشهور قوي. انا هسيب كل حاجه زي ما هي، انا بس هحط اليوزر نيم والباسورد. هحط هنا ايميلي. باسورد هحط حاجه زي مثلا كيود سام باسورد اللي شفناها من شويه. انستول. انا عملت له انستول في الديفولت نيم سبيس، بس انت طبعا تقدر تروح عند النيم سبيس وتكريت نيم سبيس تسميها اي اسم انت عايزه، خاصه بكل الابلكيشنز اللي انت عايز تجربها مثلا، او تقدر تقسمهم. يعني مثلا ابلكيشنز خاصه بحاجات معينه، ابلكيشنز معمول لها ديفلوبمنت انت حابب تعمل لها هوست على الكوبرنيتس عندك. قسم زي ما انت عايز. هنشوف البودز هنا في النيم سبيس تحت الديفولت. المفروض اودو يبقى موجود هنا.
استنى لما يخلص وبعدين ارجع تاني، او ممكن نبص على اللوجز. يعني مثلا دي اللوجز بتاعت البوستجريس، هي بقت جاهزة. المفروض في خلال ثواني كمان الاودوب ابلكيشن يكون جاهز. اوكي، دلوقتي لو رحت عند السيرفيسز المفروض الاقي سيرفيس خاصة بيه، هي دي، واوتوماتيك واخدة اكسترنال اي بي، ده اللود بالانسر اي بي بتاعها 10.1.1.16. فلو في اكتر من انستنس شغاله، كل انستنس هتشتغل على وركر نود. لو في وركر نود وقعت دي هترد من وركر نود تانية. تعال نجرب كده ناكسسها. تمام كده احنا خلصنا. في الفيديوهات الجايه ان شاء الله هنشوف ازاي ممكن نعمل هوست الويب ابلكيشن على الكوبرنيتس. هنعمل له بيلد بدوكر، وبعدين هنعمل له هنحط الدوكر ايمج دي على ريجستري، وبعدين هناخد الريجستري دي ونعمل لها هوست على الكوبرنيتس كلاستر بتاعنا. السلام عليكم.